الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد يا مفزعي عند قربتي ويا غوثي عند شدتي. إليك فزعت وبك استغثت وبك لست لا ألوذ بسواك ولا أطلب الفرج إلا منك فأغثني وفرج عني يا من يقبل اليسير ويعفو عن الكثير. اقبل مني اليسير واعفو عني الكثير. إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي ويقينا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي، ورزقني من العيش بما قسمت لي يا أرحم الراحمين. يا عدتي في كربتي ويا صاحبي في شدتي ويا ولي في نعمتي. أنت الساتر عورتي ولا من روعتي والمقيل أثرتي. فاغفر لي خطيئتي يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد